تخيلوا والدين يمنيين يعيشون في أمريكا، لديهم ابنة كبيرة يحبونها ويريدون لها حياة آمنة وفق تقاليدهم وعاداتهم. ابنتهم سافرت إلى المكسيك لرؤية خطيبها، ولكن والدها اسمه خالد وأخوها أدهم شعروا أن العادات اليمنية لا تسمح لها بالزواج بهذه الطريقة، وأنه قد يكون خطرا على مستقبلها، فقرروا إعادتها إلى الوطن لحمايتها. بعد العودة من المكسيك أخذوها معهم إلى مصر ثم إلى اليمن، حيث حاولوا التأكد من أنها تتتبع الأعراف والتقاليد، وهي أعراف يمنية تعتبر الزواج مسؤولية عائلية وليس فردية. خلال هذه الفترة كانوا يراقبونها ويحاولون حمايتها من الاختيارات التي يعتقدون أنها قد تضر بها أو بالعائلة. للأسف هذا الصراع بين حرية الابنة والقيم العائلية وصل إلى المحاكم الأمريكية. في 2023 فتحت السلطات الفيدرالية قضية ضد الوالد وأخيه. في ديسمبر 2024 أدينوا بتهمة التآمر لنقل الابنة خارج البلاد، وحكم على والدها 17 سنة سجن، وعلى أخيها الآخر 3 سنوات بتهمة التستر. لكن من وجهة نظر الوالدين كل ما فعلوه كان محاولة حماية ابنتهم وفق تقاليدهم وقيمهم. صراع بين حب الأسرة ورغبة الابنة في اتخاذ قراراتها بنفسها. وفي نهاية القصة ظهرت الأم في فيديو مؤثر تناشد فيه الشعب اليمني والجهات المعنية، وتشرح تفاصيل ما حصل من وجهة نظر العائلة، معبرة عن ألمها وحزنها تجاه ما جرى، لكنها تحاول أن يراها الناس كعائلة تحاول حماية ابنتها وفق تقاليدها. هذه القصة ليست فقط عن القانون، لكنها عن الاختلاف بين الثقافات، عن والدين يريدون حماية ابنتهم، وعن مجتمع يمنح العائلة مسؤولية كبيرة على حساب الحرية الفردية، وعن أم تناشد لشعب لفهم موقفها.